السلام عليكم غزالات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ صحيحاتكم؟ ميماتكم؟ كلشي مزيان؟ بعدا مرحبا بالناس الجداد اللي يلاه التحقوا بالقناه، مرحبا بكم في البدايات ديالي. المهم غزالات ديالي، كيف ما قلت لكم مرحبا بالناس الجداد اللي يلاه التحقوا بالقناه. وبالنسبه لبعض التوضيحات قبل ما ندوزو لا فيديو ديال اليوم اللي هو سبب النحافه وكيفاش نزيد الوزن ديالي بالاكل الصحي، ونعرفوا مناش كيجي هادشي. المهم بعدا نوضحوا واحد الحاجه بالنسبه للفيديو السابق، فهو الوصفه اللي عطيتكم هو وصفه اللي بغات تغلط دغيا وعندها عرس ولا عندها شي حاجه بحال هكا. فهو يعني فيه واحد الكينه، وديك الكينه اللي راني قلتها في الفيديو ووضحتها هي راه ما كتغلطش وانما غير كتنفخ. وعطيتكم معاها واحد البيرلي والزنجلان باش تاخذوه معاها، باش هكا منين تقطعوها ما ترجعوش تضعفوا، لحقاش كيكون الجسم ديجا استافد من داكشي اللي كاين. المهم كيف ما قلت لكم غزالات ديالي، فهذا كان فيديو بس البنات اللي باغيين يغلاضوا دغيا، باغيين يوصلوا لواحد لاطاي اللي هما باغيينها. فعلى داكشي كيف ما قلت لكم غزالات ديالي، فلذلك اليوم جيتكم بواحد التوضيحات. اول حاجه الا بغيتي تزيدي في الوزن ديالك، خاصك تعرفي اول حاجه شنو هو السبب ديال النحافه. السبب ديال النحافه ديالك يعني علاش نتيا ضعيفه، علاش نتيا ما كتاخديش ما كتستافدش الجسم ديالك من الاكل. تقدري تكوني كتاكلي بزاف ولكن الجسم ديالك علاش ما كيستافدش. يعني اول حاجه كيخصنا نعرفوا هو السبب ديال النحافه ديالنا شنو هو، والطريقه الزياده ديال الوزن. هادو جوج ديال الحوايج خصنا نعرفوهم. كيف ما قلتو ندوزو لاول حاجه هو السبب النحافه. علاش انا ضعيفه؟ يقدر يكون هو سبب النحافه، يقدر يكون وراثي، يعني يقدر يكون من العائله، يا باباك ضعيف، يا ماماك، يا خالتك، يا جداتك، يا اي واحد يقدر يكونوا، يعني هذا كيكون مكتسب من الورث من العائله. يعني بحال مثلا كيكون شي مرض وكيكون وراثي، بحال هكا كيكون سبب النحافه. راه كيقدر يكون بعض المرات كيكون وراثي. ثاني حاجه شنو؟ المشاكل. يعني قد يكونوا عندك مشاكل، والمشاكل كي سبب تاهما من الاسباب ديال النحافه. انا نقول لكم علاش. فكيف ما قلت لكم كيقدر يكون عندك مشاكل في حياتك اليوميه، وهذا كيخليك انك تفقدي الوزن ديالك. يعني علاش غنتمشكلوا داكشي؟ خليها على الله، وكيف ما بغات تكون. الواحد خصو يكون دائما متفائل بالله، وبلا ما يبقى يعمر راسو ويدير المشاكل في قلبه، باش هكا يقدر تكون له صحته. يعني ملي كيكثروا علينا المشاكل وكيكثر علينا التخمام في راسنا، فكنقدروا اننا ما كنبقاوش هما هادوك، وكنمرضوا لا في صحتنا، لا في الجسم ديالنا، لا في العقل ديالنا. ثالث حاجه، بالنسبه لثالث حاجه اللي هو يقدر يكون عندك واحد النشاط البدني الزائد على الحد ديالو، اللي هو كيخليك انك كتخسري طاقه من البدن ديالك، تقدر ما اكثر ما كتدخليها. يعني بقوه داك الجري وداك الطيران وداك يعني الخدمه، كتخرجي تقدري تكوني كتمشي على رجليك، ما كتمشيش طاكسي، ما كتمشيش طوبيس، ما كتمشيش طوموبيل البلاصه بعيده، ولا كتقراي بعيد. فهذا دال على انك ضروري غادي تخسري الوزن ديالك، وهذه حاجه طبيعيه. المهم ورابع حاجه هو يقدر يكون اكيد المرض. الله يسترنا ويستركم ويستر جميع امه سيدنا محمد. المرض هو سبب من الاسباب نتاع الضعف وديال نقص الوزن. لحقاش عادي ان الانسان كيكون مريض، الله يستر، لا قدر الله ما كياكلش، ما كيديرش بزاف ديال الحوايج، فتا هذا سبب انه ما كيلاخرش. ودابا نقول لكم نصائح ديال زياده الوزن. نصائح ديال زياده الوزن، اول حاجه كنصحكم ان دائما تاخذوا معكم طريفات ديال البصله، ديروهم في اي حاجه، جلسوا تغداو تعشاو اي حاجه، دائما خذوا معكم، تزيدوا مع الاكل ديالكم طريفات ديال البصله. علاش طريفات البصله؟ البصله راه كدير زياده الوزن. علاش كدير؟ حيتاش كتفتح الشهيه. يعني قد ما كليتي البصله مع الاكل ديالك قد ما كتفتح لك الشهيه وكتاكلي كميه كبر. يعني ما كتاكليش واحد الكميه اللي انت مولفه عليها، جربيها وردي عليها. يعني دائما ملي كتاكلي البصله مع الاكل ديالك كتاكلي كميه كبيره. علاش؟ لحقاش البصله راه كتزيد من الوزن. البنات البنات اللي غادي تقولوا لي حقا البصله راه كدير ريحه في الفم وداك الشيء، فعلا البصله راه كدير ريحه في الفم، ولكن باش تحيديها سهله. غتمضغي شويه ديال المعدنوس، يعني البقدونس، غادي تمضغي واحد شويه وغادي يمشي الريحه ديال البصله اكيد دعنا دغيا. ثاني حاجه اللي غنصحكم بها هو انك عمرك ولا عمركي تشربي الماء قبل ولا في وسط الاكل. علاش؟ لحقاش الا كنتي قبل الاكل فهو كتزيد تعمرك شويه المعده ديالك وما كتقدريش تاكلي كميه كبيره. يعني كتاكلي واحد الكميه اللي صغيره، اللي ديجا ان المعده عامره بالماء، ما كتقدريش الا كليتي كميه كبيره راه ما كتصلحلكش. ثاني حاجه
اللي هي شنو اللي غادي نقول لكم. ثاني حاجه اللي هي خصك عفوا مشات لي الهضره. المهم ثاني حاجه هو انك ما تشربيش في الوسط ديال الماء. علاش ما تشربيش في الوسط ديال الاكل الماء؟ لحقاش الا شربتي في الوسط ديال الاكل صافي غتشبعي، وصلتي لواحد النيفو صافي شربتي الماء، كليتي واحد شويه شربتي في وسط الاكل صافي راكي شبعتي، ما غاديش تقدري تكملي، وهذا سبب من الاسباب ديال انك غتفقدي الوزن ولا ما غاديش تزيدي الوزن، لحقاش الجسم كيستافد غير من الماء اكثر ما غيستافدلكيش من الاكل. ودابا البنات ندوزو للمرحله ديال الاكل الصحي واللي كيزيد في الوزن ديالنا واللي هو معروف، يعني واحد الاكل صحي وحنايا من الاخرين عليه كنقولوا ولا ما يمكنش، خصنا ضروري ندوزو للوصفات، خصنا ضروري. فهذا اكل صحي موجود عندنا كاملين وكل نهار كنديروه. اول حاجه البنات اللي هو البطاطس اللي عندنا كاملين في ديورنا، والبطاطس كتحتوي على بزاف ديال المواد اللي معروفين وبزاف ديال المواد اللي كيكونوا مهمين للجسم ديالنا. بحال مثلا البطاطس كتحتوي على 158 سعره ديال الحراره، وهذا راه كيزيد في الوزن ديالنا، وغنيه بالالياف كيف ما كتعرفوا ان البطاطا معروفه غنيه بالالياف، لا بالنسبه للوجه لا بالنسبه للصحه لا بالنسبه لكل شيء، وفيتامينات سي. يعني البطاطس حنا من الاخرين عليها وعلى بزاف ديال الحوايج، كتحتوي على بزاف د الحوايج واللي هي كتزيد في الوزن ديالنا. وثاني حاجه اللي هو البنان الموز اللي كيحتوي على 105 ديال السعره حراريه، واللي معترف عاوتاني البنان. يعني الا لاحظتوا ان الناس اللي كيديروا لونطريمون كيقولوا لهم كلوا البنان وكلوا البطاطس مسلوق وكلوا الروز وكلوا، فهذا باش كيعوضوا داكشي اللي خسروه في لاصال. علاش كتلاحظوا ان داك الناس اللي كيكونوا عامرين كيكونوا كيديروا ابطال كمال الاجسام ولا كيكونوا تبارك الله عامرين، فهذا راجع للاكل اللي كياكلوه من بعد الرياضه طبعا. واكيد البنان كيحتوي على نسبه عاليه من البوتاسيوم والكالسيوم واكيد على مضادات الاكسده، يعني هذا البنان معروف هكا. وثالث حاجه اللي هو الكاوكاو اللي راه معروف راه كيزيد في الوزن. يعني دائما ملي كنوضوا نديروا وصفات طبيعيه كنديروا معاها الكاوكاو كذلك كيزيد في الوزن وكيعطي الطاقه للجسم ديالنا. يعني معروف الا عند الناس اللي في الصحراء لا عند الناس اللي بزاف اللي معروفين بالوصفات الطبيعيه لزياده الوزن ما كايناش شي وصفه كيديروها ما كيزيدوش معاها الكاوكاو اكيد البنات كولوا الكاوكاو وحاولوا ديروا وصفات طبيعيه فيها هذا الكاوكاو، بحال داك الوصفه اللي راني دايره لكم في لاشين ديالي. حاولوا انكم تزيدوا معاها الكاوكاو وتكثروا نتيا خارجه وانتي كتاكلي الكاوكاو. وكيف ما كتعرفوا البنات البيض كيحتوي على 91 سعر حراري و6 ديال الغرام من البروتين اللي معروف على البيض. يعني البيضه وحده فيها 6 ديال الغرام ديال البروتينات البيضه وحده، فهذا دل على ان البيض حتى هو كذلك راه كيزيد في الوزن وكيزيد في الوزن بواحد الطريقه اللي هي هائله جدا. وكيف ما كتعرفوا الكبده ديالي فالتمر والشريحه والزبيب هادو كاملين راهم معروفين عليهم ومعروفين على انهم كيزيدوا في الوزن. فعندنا بزاف ديال الاكل البنات كيدير زياده الوزن اكيد، فبزاف ديال الاكل منهم هادشي اللي قلت لكم، وهادشي اللي قلت لكم فهو قريت عليه بزاف، عاد جيت حطوته لكم قريت على منه اش كيتكون وعلى اش كيصحح وبزاف د الحوايج. لذلك البنات حاولوا انكم تتبعوا هذه الوصفه هذه وتتبعوا هذا الاكل الصحي دائما، وكثروا من اكل البطاطس، كثروا من اكل الارز، كثروا من الاكل ديال التمر الزبيب الشريحه، كثروا من الاكل ديال الكاوكاو كيف ما قلت لكم، اللوز داكشي كامل اللي فواكه جافه كثروا من الاكل ديالها، فهذا كيزيد من الوزن ديالكم البنات. او ميم طون كيعطيكم واحد لاطاي اللي ماشي هي اللي داك لاطاي الغليظه بزاف وداك لاطاي اللي نتوما ما غاديش تعجبكم اكيد. فلذلك البنات الغزاله ديالي هذا الفيديو ديال اليوم حاولت انني نعطيكم اكل صحي باش تزيدي الوزن ديالك وباش توصلي لداك لاطاي اللي بغيتي نتيا وما تخسريش بزاف د الحوايج. يعني البطاطا راه معروفه عندنا دائما في اي بيت مغربي ولا اي بيت راه كاين البطاطس، وكذلك الفواكه الجافه ولا الكاوكاو يعني راه رخيص. الا بغيتي بقاي خارجه انت كلي درهم في الصباح كلي درهم مع الغداء كلي درهم مع الليل، وان شاء الله يا ربي غتوصلوا داكشي اللي بغيتوه. اكيد ما تنساوش انكم تاكلوا الاجبان، الجبن، الفرماج، اي حاجه يعني اي حاجه بحال هكا، الفرماج، الجبن، اي حاجه كلوها بكثره. فطري مثلا انت كنتي اختي كتفطري بفرماجه في الصباح، فطري ب4 ديال الفرماجات في الصباح. كذلك في الكوتي يعني حاولي تاكلي بزاف. والبنات ننصحكم نصيحه زوينه هو انك تاخدي الحلبه
الحلبه اللي هي كتصفي الذات اول حاجه. البنات سمحوا لي الا كنت كنهضر معكم بجد، لحقاش عندي الميكرو ديال التليفون ضايع وانا كنحاول نهضر لكم بجد باش تسمعوني مزيان. ملي ديروا لا فيديو ما تقولوليش راني ما سمعناكش. فكيف ما قلت لكم البنات، حاولوا انك تشربي 7 ديال الحبات ديال الحلبه كل صباح، ولا 10 ديال الحبات، ولا ماشي كيسون ديال الريحه، ماشي مشكل الريحه، راه جا الصيف يعني شربيها ودوشي مع راسك. اون بليس كاين ديودورون، كاين بزاف ديال الحوايج يعني اللي كتحيد الريحه ديال الحلبه. علاش كتخرج داك الريحه؟ لحقاش داك الريحه اللي كتخرج راه كتصفي لنا الذات ديالنا، كتحيد السموم، كتحيد بزاف د الحوايج، وهذا اللي كيؤدي لزياده الوزن وبزاف ديال الحوايج. المهم يا ربي كنتمنى انه يكون يعجبكم هذا الفيديو هذا كيف ما قلت لكم. والعدس والعدس هي العدس زوينه، والبصاره، جميع القطاني حتى هو زوين. انا كنهضر معكم من هي كتشير وتقول لي شنو. المهم جميع القطاني، يعني القطاني زوين بزاف، حتى هو راه كيزيد الوزن وكيزيد اللحم ماشي الشحم. فهمتوا البنات؟ وصلنا للفينال ديال الفيديو. كنتمنى يا ربي يكون عجبكم هذا الفيديو. اكيد ما تنساوش الا عجبتكم المحتوى ديال القناه ديالي فدخلوا بالاشتراك، ديروا واحد اللايكات وهبطوا لتحت وديروا لي كومونتيرات، واكيد ما تنساوش تفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله يا ربي. يلا البنات نخليكم دابا، ونتمنى يا ربي الا بغيتو ديروا شي فيديوهات جداد وبغيتو تسالوا اي حاجه بغيتوني نحطها لكم فخليوها لي تحت في لي كومونتيرات باش انا نقرا، واللي دارت اكبر عدد خدات اكبر عدد ديال لي لايك هو اللي غندير لكم في لي فيديو ان شاء الله في لا فيديو الجديد ان شاء الله. يلا بسلام عليكم.